قال حدثنا محمد بن قتيبة عن عمار بن الخطاب عن ابي سرعه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. قال حدثنا أحمد بن بشار قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن الخطاب عن أبي سرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الذين يرجع فيه البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلومكم آمين أنه قال باب قول الله ونضع موازين القسط يوم القيامة وأن الأعمال هيئة وقوله يوزن. وقال مجاهد القسط العدل بالربوبية ويقال القسط المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجاهل. وبه قال حدثنا أحمد بن بشار قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن الخطاب عن أبي سرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان